ذاك اليوم جنابك بالحوار هنا قلت الشعب ساكت ومرتاح ومتونس. إيه طبعاً. هاي طلع تظاهرات بالبصره، تظاهرات ببغداد. اقول لك استاذ بس صلاح، بس خليني اكمل استاذ لك. صلاح، احنا 40 مليون يطلعون لي 5000، والله عيب علينا، والله خزي. استاذ صلاح، اكو قضية اريد اثيرها، باوع عليه. الشعب العراقي الان اذا تريد تاخذه على مستوى الفرد، كل فرد تقعد وياه من الشعب العراقي تلقاه متذمر. ما حد راضي. ما حد راضي. زين. متذمر على العملية السياسية وعلى الكهرباء وعلى فرص العمل وعلى الانتاج وعلى كل شيء. زين. تقول لهم يابا تعالوا تجمعوا حتى تاخذون حقوقكم، هم على المستوى الفردي يعترفون بضياع الحقوق، وعلى المستوى الفردي يعترفون بان لا مستقبل لهم، اما ابنائهم في ضياع. لكن تقول لهم تعالوا اجتمعوا، خلي يصير عقل جمعي لرفض الظلم، عقل جمعي، مو تقول.